انا كنت واقف مع اب حبيبي، راجل متوحد، الراجل ماسك القربانه وحبيبي نصه نوم ونص تعبان، الراجل وصايم بقاله 3 4 ايام ما بيحطش حاجه في بقه، وانا واقف جنبه شماس بيصلي بيصلي بيصلي، وبعد كده ايه لقيته نقل بينط حاجات، بعد كده يرجع يقولها انا ما اقدرش، متعلمين في الرهبانه كده، انا عارف حدودي، يكش يقول ايه. يكش يقول ايه، انا مش هنطق، انا ماليش دعوه، بيعلمونا في الرهبانه كده. بيعلموكوا في الرهبانه ان انت تتخرس جنبه، حتى لو اخطا في الكتاب المقدس او في ترتيب النصوص اللي بيقولها برضه عادي. حبيبي ليك خط ما تعدهوش، اسكت. ليك خط ما تعدوش. ادي يا جماعه دول عظمه الاسلام بقى يا حاج معاذ، احسن. معلش. عندنا بقى احنا لو مين ما يكون واقف بيصلي، النبي صلى الله عليه وسلم اخطا في ايه، الصحابه ورا صلحوا له الايه. لو مين ما يكون واقف بيصلي قرأ ايه غلط، حرف فيها غلط، حرف ضاف حرف بس، ايه اللي هيحصل؟ اللي وراه يصلح له. عظمه الاسلام يا اخوانا، النبي صلى الله عليه وسلم نسي ايه فالصحابي ردوا على طول، انما المشكله في المسيحيه ان ما ينطقش. المسيحيه لا. تخيل ده واقف جنبه، واقف جوه الهيكل ومش قادر ينطق يصلح له. في الاسلام اصلا، في الفقه الاسلامي، اللي بيصلي الامام ووراه لازم يكون الصف الاول او على الاقل ال10 اللي وراه يكونوا من حفظه القران. ليه؟ عشان لو اخطا يتصلح ورا على طول، مش يقول ما يقدرش ينطق. ليه؟ انت عندك الكاهن اهم من النص الكتابي بالنسبه لك، ما ينفعش.